السلام عليكم ومرحبا بكم. واش راكم خياتي؟ واش راكم صحاباتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تبعوا في هذا الفيديو. رجعت لكم فيديو جديد راح يكون بزاف بزاف خفيف وظريف. قبل ما نبدا نجوز direct باش نشكر هذوك المتتبعات تبعي القدام ونرحب بالجدد ونقول لهم نورتوا قناتي ونتمنى يدوم التواصل بيناتنا ان شاء الله يا ربي. وحبيت ثاني نقدم نصيحة صغيرة لهذوك اللي راهم يشوفوا في قناتي مازال ما تفاعلوا مازال ما داروا والو، نقول لكم راكم تراطيو بزاف parce que قناتي راح تعجبكم اكيد. ما عليكم الا تشتركوا لتحت في هذاك اللي راكم تشوفوا في هذاك الاشتراك، voilà هذاك هو، وزيدوا فعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل جديد في قناتي وباش تفرحوني وباش تكبر اسرتنا في اسرتنا المتواضعة في قناتي يعني تاع اليوتيوب. ما عليكم الا ديروا هذاك ال j'aime، تعليق راح يفرحني وراح يطلع من moral تاعي، وبارطاجيو الفيديو هذا parce que راح يكون بزاف مفيد. بارطاجيوه مع حبابكم صحابكم la famille ومعاهم كامل، surtout الناس اللي راكم حابين تتغير حياتهم. et ben اليوم نبدا الفيديو تاعنا. راكم اليوم راني نصور لكم في دار جداتي، mais ما رانيش حنهضر لكم على شغل هكا باش نتفاهموا. اليوم حنهضر لكم على واحد المشروع اللي راح يغير حياتكم جذريا. على بالي بلي تقولي هند راكم داخله، يعني راني داخله déjà في مشروع واحد اخر ومربح تاني، راني يعني نلقى فيه ارباح، mais حبيت نجيب لكم عفسه اللي الارباح تاعها يبانوا في الاسبوع الاول من الخدمة تاعكم. دوك نتيا يا لالا وانت يا خويا اللي راك تشوف فيا وانت يا عمو وانت يا طاطا، على حساب شطارتكم. دوك نقول لكم انا راني جابده روحي هاد الايامات على المواقع، راني لاتيا غير بقرايتي parce que عندي ال BEM. من هاد المنبر حبيت ندعي لاي واحد عنده ال BEM ولا الباك، نقول لك ربي ينجحك وربي ينجحني وربي يوفقك ويوفقني ان شاء الله. نفرحوا والدينا لانه هم شوفوا كي نشوفوا البسمة في وجههم، بالنسبة لينا هذيك الحياة. et ben نقولوا ان شاء الله ربي ينجحنا وينجح اي واحد راهو داير فكرة في راسو ويعطيه على قد قلبو ما يتمنى. فماما راهي لاتيا بزاف في التليفونات وتشوف مواقع، تشوف مشاريع، تستكشف، ولقات واحد المشروع بزاف مربح. باش تخلصي بالشهر ما تخلصيش بالشهرين 3 شهور ولا 4 شهور، لا لا عزيزتي راح تخلصي غير بالسمانه. تخيلي كل سمانه تروحي ترفدي la paye تاعك، راح تتغير حياتك. واو oh my God، تخيلوا هالبنات، واو واو واو. والله ما عندي ما نحكي لكم في هاد الشركة اللي راهي بزاف بزاف ناس يهضروا عليها وقنوات كبار في اليوتيوب. شوفوا انا لو كان نقول لكم الارباح اللي راح تدخلوهم والخدمة كيفاش راح تكون، والله الفيديو يخلص وما نكون هدرت والو. et ben واش نقول لكم، راح نحط لكم واحد الرابط في تعليق، في كيفاش يقولوا، في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت. راح يكون رابط واتساب، راح يكون رابط فيسبوك، باذن الله انستغرام. راح نحط لكم كامل الروابط اللي تقدروا تتواصلوا معايا فيهم، لاني عندي شوية هذاك المشكل تاع كي نحط رابط تقولوا لي ما لقيناش. et ben اليوم راح نحط لكم كامل الروابط باش تدخلوا المجموعات في الواتساب ولا في الفيسبوك ولا في الانستغرام، ولتما راح تلقاو ماما راح تفهمكم في كلش كلش في كلش. راح تلقاو قائدات قائدات المستقبل و les coachs وكلش راح تاني تفهموكم، واي معلومة ما فهمتوهاش راح يفهموكم. هاد الشركة هي شركة نيو فيزيون اللي كامل راكم سامعين بها، بصح وحده فيكم وواحد فيكم ما اعطالها اهمية، parce que بالك ما باليش جاتو تمسخيره ولا ما باليش انا بالك ما سمعش بالارباح اللي دخلوهم وكلش. اي باش نقول لكم راهي هاد الشركة حقيقية، شركة عندها ميزانية، شركة اقسم بالله تغير حياتك يعني هكا جذريا كيما حنا نقولوا باش كيفاش يقولوا. المهم راكم تشوفوا بلي راني دنيت كامل على الروتين. المهم انا حنقول لكم راح نخلي لكم الروابط في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت. ما تقوليش اليوم غدوه غير غدوه، يا دوك تدخلي ما كاينش كيفاش تستناي، ولا دوك تدخلي ودوك تتغير حياتك انتيا ولا نتايا على حسب شطارتك. ماشي تقعد قاعد وتستنى وتقول كلش قضاء وقدر، ما كاش منها هذيك كامل ما تكزيستيش. كلش حياتك تبدا منك. باش تكون انت انسان ايجابي في حياتك لازم دير عفسه في راسك تقول صح كلش صعيب، بصح ما كاش حفسه مستحيلة. حتتغير حياتكم باذن الله. فقط واش حنقول لكم، اتكلوا على ربي وسبحان الله المغير الاحوال، راح تتغير حياتكم ان شاء الله يا ربي. et ben اليوم خلينا دوكا في هاد الشركة اللي راح تكون بزاف هايلة. نفكركم بالاسم تاعها، شركة نيو فيزيون. شركة نيو فيزيون. نعاودو نولو الروتين تاعنا في دار جدي اللي واش عم بالكم باللي من اللي مات جدي ربي يرحمو، دار العيال فرغت. يا اخي يقول لك كي يروح ساس الدار ولا مش كيفاش. يروح كلش معاه، تروح الفرحة، اللمة، الضحك، واش نحكي لكم، يروحوا الذكريات، يعني تبقى غير الذكريات ما يروحوش، يعني تبقى تفكري باللي كان عفسه ايجابية في حياتك، وربي يرحمه ويوسع عليه. المهم اللي مات جدي ربي يرحمه، الدار فرغت. إذا حبينا نروحوا عند جداتي، نقعدوا معاها، نتوايب شوية معاها، نقصروا، نتفكروا يامات، نباتوا مع بعضانا. إذا رحنا وهما كانوا يقصروا، ما حبيتش نخسر على ماما، قعدتها هذاك واش بقى غير جداتي، سما خليها تشبع منها. إذا هما كانوا قاعدين مع خالتي تانيت اللي لحقت علينا، غير دخلنا زادت واحد même pas 5 دقائق ولحقت. إذا دخلت انا للكوزينه، حبيت ندير لهم روز بالدجاج هذا اللي طيح في ال four بزاف بنين، ما حطيت لكمش الوصفة تاعو، بصح على بالي بلي كان مش شاطرات تكتبوا في اليوتيوب. انا ولا غير شفت هاد الوصفة من اليوتيوب ودرتها، parce que اول مرة سيتها وخرجت لي بزاف روعه روعه، مع العلم انه الروز تاعي شوية شوية، شغل طاب بزيادة، بصح هكاك وجا بزاف يشهي وبزاف بنين. درت la sauce، درت الجناحتين اللي واش نحكي لكم، يعني شيناهم مع العشية، ما كنتش دايرة في بالي بلي انا حنا رايحين دار جدي، يبقى حتى مع العشية كامل باش ديسيدينا. شوفوا الجواج اللي نروحوا ليه وال boucher اللي نروحوا ليه يقولنا ما عنديش، سما ما لقيناش quantité بزاف. المهم درت لهم هاد العشاء الخفيف الظريف وتلمينا على طابله القصره، وما نكذبش عليكم يعني ما كاش بزاف الضحك، mais هكاك ويعني بدلنا الجو. هكاك لقينا جداتي مازال يعني مازال ما نساتش. اكيد انا بالنسبة لي يعني صعيبة تتناسى هاد الحادثة اللي صعيبة بزاف. إبا صورت معاكم كلش، ما راطيت والو، صورت معاكم الاعصار اللي صرا وغسيل الماعن، شاركت معاكم روتين. للاسف يعني كنت حابة نصور لكم شوية من القصره تاعنا، بصح على بالكم بلي دراري والحاس وكلش ما قدرتش، يعني المونتاج خرج بزاف بزاف، حس، وكان صورت لكم هكاك راح يكون ازعاج، فما عليناش. شوفوا البنات، والله بالنسبة ليا، كي تتلموا في دار كنتو jamais jamais تتخيلوا انه راح يروح ساسها، هذاك هو بالنسبة ليا الفرحة تاع الحياة. surtout هو كي ما تنساوش والديكم. دوك راح لك باباك ولا راحت لك يماك، راح يبقى واحد، حتى ولا راح الاب والام راح يبقى الاخ، راح يبقى الاخت، اللي هذوك هما اللي حيفكروك باللي كنتي عايشه حياتك، وباللي لحد دوكا مازالت الحياة عندها طعم، باللي مازالت الفرحة وكلش. وماشي تقعدوا وتقولوا، ربي راهو كاتب لي حياتي خليها تصير كيما كتبها لك ربي. هي صح ربي راهو كاتب لك حياتك، بصح ماشي تقعدي ولا تقعد وتسنى ربي ويجيب لك هكا، لا لا بالعكس، نوضي خدمي، نوضي بدلي حياتك، نوضي كوني ايجابية لولادك، الزوج تاعك، الام، الاخت، كوني انتيا هي مصدر الطاقة، فبيك راح تتغير الحياة. ما تسناش حتى يجي واحد اخر يغير لك حياتك، ولا تقولي، دوك انتي مازالكي في دار باباك، تقولي ايا يجي راجلي، يجي يعني وليد الحلال اللي راح يديني وكاتبه لي ربي، وهذاك هو اللي راح يلمني وراح يستر عليا وراح يغير لي حياتي. لا لا اختي ما تسنايش. بالنسبة ليا انا غير حياتك، ومن بعد كي يزيد يسموه بوزيد. هكا انا بالنسبة ليا. شوفوا مش تقولي يعني مازالك صغيرة ولا تقولي خلاص كبرت ولا لا لا، مادام ربي راهو مخليك على قيد الحياة ومازالك تشوفي والديك وتشوفي الشمس كي راهي تشرق من الشرق، عارفي بلي الحياة مازالها. عارفي شوفي كي تنوضي تصلي هذاك الفجر في وقته، أذكار الصباح، وتفتحي تواقيك وتدخل هذيك الشمس الله الله عليها، اقسم بالله غير هذيك هي الحياة. كي تنوضي صباح تشوفي ولادك ولا تشوفي الأم تاعك والضحكة في وجههم، ولا تشوفي الزوج تاعك راح صباح ربي يخدم، ولا والله هذيك هي الحياة. إيبا واش نقول لكم، تعرفوني بلي اي تفاصيل في حياتي نشاركهم معاكم، ونشارك معاكم الحلوة والمرة، نشارك معاكم كلش بادق التفاصيل. بما اني انا مانيش لاتية بزاف مع المواقع، راني هاد المرة يعني هاد الفترة الاخيرة بما انه اقترب الموعد اللي راح يروح فيه التعب تاع فصل تاع عام complet، او لما نقولش تاع عام، هاد الاختبارات اللي راهم جايين اللي راح يكونوا BEM officiel، راح يكونوا تعب لمدة 9 سنين قراية من سنة أولى ابتدائي وانا نقرا، راهو راح يخلص في هاد العام، راح يخلص هاد التعب، راح كلش راح يتبدل. هاد الايامات راني عايشه غير في الواقع، ما رانيش كامل بزاف انستغرام، مانيش ندخل بزاف اليوتيوب، مانيش نشارك معاكم بزاف، مانيش نصور. تخيلوا حتى الماكلة تاعي ما ولاتش منتظمة، يعني شوية حياتي بدات باش كيفاش نحكي لكم، mais بصح نقولوا هذه هي. ماما شافت هاد المشروع وحساتو باللي راح يكون بزاف مصدر الهام ليكم، eh ben هيا بدلوا حياتكم، نوضوا. انا هنا لحقت الختام الفيديو، نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو لي في عميراتكم، نحبكم بزاف و I love you، bye.